أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ربنا وتقبل دعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.